تعرف سبب تفضيل رب العالمين لبني إسرائيل بالآية: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. اليوم بدي أحكي شو تعلمت من القرآن الكريم الأسبوع الماضي. فسرت كتير آيات ولكن اخترت منهم بعض الآيات لحتى أحكي فيهن اليوم لأنه لفتوا انتباهي بشكل كبير، فأنا ما كنت بعرف معناتهم زمان أو ما كنت بعرف القصة وراهم، ولكن اليوم صرت بعرف. بمساعدة الذكاء الاصطناعي طبعا مع التشكيك بكلام الذكاء الاصطناعي، فأنا ما أخذته مسلم أنه هو صحيح 100%، وإنما كمان بحثت شوي. أي فيديو أي كلام بتشوفوه بتقرأوه فلازم يكون عندكم هذا التشكيك دائما، لأنه ممكن أي جهة تكتب غلط أو ممكن أي حدا يحكي غلط، فنحن من واجبنا أنه نتأكد من عدة مصادر لحتى يكون الكلام صحيح. خلينا نبلش بتفسير الآية الأولى. الآية رقم 54 بتحكي عن سيدنا موسى وهو عم يخاطب قومه بني إسرائيل بأنه ظلموا أنفسهم بعبادتهم للعجل، وأنه تركوا اللي هو خير وهو رب العالمين، عبادة رب العالمين واتباع قواعد رب العالمين، وأنه عبدوا العجل، فكان لازم يتوبوا إلى رب العالمين. توبوا إلى بارئكم يعني توبوا إلى خالقكم واللي هو رب العالمين. والتوبة بتكون عن طريق أنه اقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم. انه يقتلوا انفسهم يعني الناس او الخير انه يقتلوا الشر اللي عبدوا العجل، الناس اللي عبدوا رب العالمين يقتلوا الناس يلي عبدوا العجل. وفي ناس تانيين فسروا هي الآية بأنه هن يقتلوا الشهوات الغريبة يلي جواتهم، يعني يحاولوا يقتلوا البذرة السيئة مثل ما بنقول، ويحاولوا يرجعوا إلى رب العالمين ويرجعوا يتوبوا. هو رب العالمين التواب الرحيم. الآية رقم 57 بتحكي عن معجزات رب العالمين لبني إسرائيل لما خرجوا هن وسيدنا موسى من مصر بعد ما صارت الحادثة اللي بنعرفها كلنا، فلق البحر وهروبا من فرعون. فهن صاروا بالصحراء، فهم ما كان عندهم أي مصادر للأكل، فرب العالمين أنزل لهم المن والسلوى. وحتى أنه بالصحراء كانت درجة الحرارة عالية جدا، فرب العالمين سخر لهم غيم كثيف لحتى يحميهم من الحرارة. فكانت كل هاي المعجزات ما كانوا هن يعتبروا أو يتعظوا منها، وكانوا عم يظلموا أنفسهم باستمرار. الآية رقم 60 بتحكي عن لما سيدنا موسى ضرب بعصا الحجر فانفلقت منه 12 عين. أنا اللي وقفني عند هاي الآية هو ليش رقم 12 بالتحديد. بعد البحث اكتشفت إنه رقم 12 هو عدد أبناء سيدنا يعقوب يلي تفرعوا منه بني إسرائيل، فهنا كان 12 شخص، فكان لكل شخص أو لكل مثل ما بيقولوا لكل مجموعة تابعين لهذا الشخص مشربهم، يعني هيك ما كان في لهم أي حجة ليتقاتلوا على الشرب. الآية رقم 63 وقفت عندها لأنه فيها رفعنا فوقكم الطور. هلا الطور هو جبل يلي سيدنا موسى كلم فيه الله سبحانه وتعالى، واللي فيه انزل التوراة على سيدنا موسى. فهذا الجبل رب العالمين بمعجزة رفعه على بني إسرائيل لحتى يآمنوا، يعني كان لازم يذكروا التوراة، وهي التقوى. طريق التوراة أو طريق اتباع كتاب الله هو كان التقوى والصلاح. الآية 65 فبتحكي عن قصة، بصراحة قصة كبيرة وعظيمة جدا، لأنه بتحكي عن واقعنا اليوم، وهن الناس اللي بيحتالوا حاليا. نحن في عندنا ناس كثير بيحتالوا على القانون، بينما الآية الرقم 65 بتحكي عن بني إسرائيل لما كانوا عم يحاولوا يحتالوا على أوامر رب العالمين بأنه نهاهم أنهم يصطادوا أيام الآحاد. فهن كانوا أيام السبت ينصبوا شباكهم على أنه بأيام الآحاد يصيدوا هذا السمك، وهيك إنه بيكونوا ما خالفوا القوانين من وجهة نظرهم. وهذا الشيء كان خاطئ تماما، فهن كانوا عم يعملوا احتيال على أوامر رب العالمين، فرب العالمين عاقبهم بأنهم أصبحوا قردة. كان الآية رقم 58 لما بيخرجوا بني إسرائيل من مصر مثل ما حكينا، بعدين بيصيروا بالصحراء، بعدين لما بيمشوا بالصحراء بيأمروا رب العالمين إنه يدخلوا بيت المقدس. يدخلوا وهن ساجدين ويقولوا حطة. حطة يعني إنه اللهم حط عنا ذنوبنا، اللهم بما معناه إنه اللهم اغفر لنا. فكان هذا شرط التوبة، أو كان هذا شرط المغفرة من رب العالمين لهم.
وهلا بدنا نحكي عن الآية رقم 47 واللي هي بنحكي فيها عن سبب تفضيل رب العالمين لبني إسرائيل. التفضيل بهذاك الفترة هو كان تفضيل مؤقت، لأنه هن كانوا أصحاب الرسالة السماوية من رب العالمين، وهن كانوا القوم يلي انزل لهم التوراة، فهن عندهم الكتاب المقدس، هن عندهم نبي وهو موسى عليه الصلاة والسلام، فهن كان عندهم مسؤولية نشر الدعوة بهذاك الوقت. فالدعوة كانت بإيدين بني إسرائيل، فهن كان عندهم هذا التفضيل، فهو تفضيل مسؤولية وليس تفضيل تقديرا أو تفضيل بس لأنه هن بني إسرائيل هيك بشكل عام ومطلق، وإنما كان تفضيل لفترة معينة لأنه في مسؤولية لازم هن يأدوها، ولكن هن فشلوا فيها. الحمد لله هلا صرت بعرف معاني هدول الآيات وسبب نزولهم. قبل كنت أقرأهم مرة عليهم هون ما كنت بعرف، بس الحمد لله إني اليوم تعرفت على المعاني لإلهم. قولوا لي بالتعليقات شو رأيكم بهذا التفسير، إذا في عندكم أي تعليقات يا ريت تكتبوا لي إياها لحتى أعرف، سواء إذا كانت تصحيحية، ويا ريت إذا كان في شيء تصحيح تكتبوا لي إياه، لأنه قد ما كان الواحد ممكن يخطئ بجملة، ممكن يخطئ بشيء معين، فصححوا لي قد ما بتقدروا. وبشوفكم فيديو جاي. سلام.